السلام عليكم، واش راكم؟ بخير، لاباس، صحة لاباس، الحمد لله. يا بسم الله، نغسلو المهنات شوية ازيز. هيا كيما قلت لكم في العنوان، حبسوا لي الارباح من قناة، حبسوا لي الارباح من قناة. دوك القناة تاعي تمشي بدون تحقيق الارباح، هاي تمشي هكذا. واش عطاو لي الشرط؟ عطاو لي تعاودي ديري تحققي الشروط اعاده الاهلية، نعاود نحقق الشروط كيما قناة جديدة. شغل هذا وين عاودت حليتها من دار وجديد، فهمتوني؟ هايا انا كنت قناتين، كنت نصور ونحط المشاهدة وجدي بربي. هي صح كانت فيها المشاهدة قليله، mais بصح والله غير مستقنعه بها. 10 20 ما يهمش، المهم كنت نحط الوصفات، نصور ونحط الوصفات غير ليا جربتهم وناجحين. هكذا القناة كانت ماهيش طالعه، كملت فيها ريد ربي وكملت نصور. والله ما شفيت واش خدمت عليها عامين والله. هيا قلت لكم كنت نمشي مع القناة normal، نصور الوصفات، ندير نحط انا حتى ريد ربي. زادت عندي ميرال، زادت عندي ميرال، جاتني تربيتها واعرة واعرة واعرة. واش نقول لكم، ما نقدرش حتى نهز ال portable، نكون كفحله وهزي ال portable وصوري زعما هي واعرة. كنت نهزها بايد ونخدم بايد شغل الدار، هزتها بايد ونخدم بايد، déjà مع شغل الدار وخدمه الدار وهي تربيتها هي خلاص. الوقت تاعي ثم حبس، ما نقدرش حتى نهز ونصور وصفه ونحط كيما كنت المونتاج. وراكم على بالكم اليوتيوب وش فيه تعب بزاف، فيه تعب تصوير مونتاج المهم ريد ربي احبست. هيا قلت لكم حبست، حبست ما نحطش راني فيديو، ما نقدرش، ما كانش الوقت مرة، كاينش الوقت مرة. المهم حبست، قلت لكم قداه المدة اللي حبست فيها، 3 سنين، 3 سنين ما حطيت حتى فيديو. وهذه المدة بزاف. وعند اليوتيوب واش عندهم AdSense قالك ما تفوتيش 6 شهور، ما تفوتيش 6 شهور. ايه وانا واش فوت 3 سنين، وكنت معوله الحق رايحة نسكرها، لقيت التفاعل ما كانش، كنت مخمه رايحة نسكرها. هزيت les vidéos درتهم في الخاص، رايحة نديسيدي رايحة نسكرها وخلاص. لقيت روحي مانيش ندير نخدم فيها، ما قال التفاعل ما كانش. هيا هزيت les vidéos درتهم في الخاص ومعوله والله غير معوله نسكرها. هيا راد ربي واش تجي اختي قالت لي عايشك حلي هنا لشتا الوصفات برك، حلي الوصفات لشتا الاجر. قلت لها والله راه صح انت انا ليه انا سكرتها باش سكرت الفيديو وخبيتهم. هيا وليت عاودت les vidéos قلبتهم في الخاص، وليت les vidéos قلبتهم نحيتهم الخاص قلبتهم للمشاهدة العامة. وليت خممت قلت انا نتيا عليها، انا اللي راني قاعدة وفي العبد قاعد في الدار، خليا نعاود نولي نصور les vidéos، نولي نصور نولي نحط هادشي كتب ربي تولي تمشي لي ولا كاش من نديو منها مناب، كاش. باش ما نجيو ما نرميها. هيا طليت جيت راح نبدا نحط الفيديو، قال لي قال لك شروط اليوتيوب لازم تعاودي الاهلية، تعاودي من دار وجديد جيبي تحقي الشروط. ودوك راني فيهم، راح نعاود نحقق الشروط من دار وجديد. هذا بربي وكتب واش راح نديرو. المهم هنا قال لك الادسنس لازم ما تفوتيش 6 شهور. نحاولي الارباح ما كانش، وانا من نهار درتها ولا غا مازال دوك ما كان حتى دورو، ما طلعتش القناة، ما طلعتش وما دخلتش الارباح. مرة كانت مفعله وحبسوها لي، دوك راح نقلبها ان شاء الله، ان شاء الله نقلبها ونفعلها. واش راه نكتب ربي هذيك هي. ما تنساونيش اللي دخل وتفرج يدير لي j'aime، يدير لي اشتراك، يطلع معنا القناة شوية، وربي يجازيكم خير ان شاء الله. هذه هي قصتي مع القناة، كيفاش كانت وكيفاه. هذه هي، وربي ان شاء الله لي ما مكتبو ربي هذاك هو. قال لك السبب يا عبدي وانا نعينك. هاني وليت ليها، هاني وليت نحط ليها les vidéos ان شاء الله تطلع القناة هذه ان شاء الله ويكون فيها مكتوب. هذه هي الغلطة ولا ما عنديش باش نسميها. اللي معول على قناته ما يديرش هذا الغلطة، ما لازم ما تفوتيش على الاقل كل شهر فيديو يعود، يعني ماهوش ناشط في هذه المرة، كل شهر فيديو، ما تفوتيش 6 شهور. ما فوتي 6 شهور راهم يسكروه لك، يسكروا لك وتعاودي الشروط من دار وجديد. كيما راهي حالتي دوك انا راح نعاودهم من دار وجديد وان شاء الله ربي يسهل لي. عاونونا الاخوات بالاشتراك اللي j'aime باش تطلع بربي ان شاء الله نحققوا الشروط. هذه هي الاخوات، ما تغلطوش غلطتي، ما تتهموش. حليتوا القناة كملوا فيها، راهم اليوتيوب يقولوا لك راهم فيهم الارباح، ارباح اختي مليون ولا 2 ملايين في الشهر. شكون اللي يمدها لك؟ انت قاعدة في الدار لا خدمة لا قدمه، شكون راح يمد لك؟ وش عليها 500 في الشهر تقضي حاجة، من دارها تقضي حاجة. هو التصوير والمونتاج شوي فيه التعب بصح. بصح ربي يعين، ربي يعيننا. هذه هي قصة القناة تاعي، كيفاش كانت وكيفاه وليت. انا الساعة كانت فعلوها لي، جوني الاعلانات هذوك، هما يقولك الاعلانات هما اللي تسلكي عليهم، وعلى حساب المشاهدة قد ما تعود عندك المشاهدة قد ما يطلعوا لك، يطلع لك صوارد السليك على حساب المشاهدة. اللي تعود عندها المشاهدة بزاف راه هي الله يبارك. هيا حبس كلش، حبس كلش، رانا نعاودو من دار جديد. حتى نحط لكم التصاور بالدليله، بعدين نصور لكم ونحط لكم التصاور. هذا الفيديو ان شاء الله نكون فدتكم بالتجربة تاعي. وش اللي الغلطة اللي طحنا فيها حنا ما تطيحوش فيها نتوما، هذه هي. اخواني اخواتي اللي دخلوا شاف الفيديو، من فضلك دير لنا j'aime وخلينا اشتراك في القناة وجزاك الله خير. عاونونا اخواني اخواتي.